يا جماعة تيماني حتى جربت البريك، اما المرة ذي بطريقتي راهي جات بنين بنين مش عادي. شوفوا لي امانك البريكات قداش مزيانين وهايلين. هيا بينا. اول حاجة باش نستعمل 500 غرام سميد ارطب، عليهم 850 غرام ماء، نخلطوهم في ال mixeur ومن بعديك شوفوا لي كيفاش تطلع ال texture كيما الكريم. نحطوا المقله نتاعنا ندهنوها بشوية زيت، وبعديك ناخذوا اك ال pinceau نتاعنا ونبداو نتفنوا، نكملوا نعملوا اك الخليط نتاعنا كله. bien sûr حتى كي تلقاو فراغات نجموا تكملوهم زاده بال pinceau نتاعكم كي تشيح الورقة باش ما تعمل لكمش الكعابر. حاصيلو تبداو تعملوا كيك كل مرة كل ورقة تعملوا قبلها شوية زيت باش ما تلصق لكمش الورقة اذا عندكم المقله تلصق. وكي تجيبوا البريكات نتاعنا نحطوهم على منديله، نحطوهم بعاد شوية على بعضهم، ونحطوا بيناتهم شوية سميد، وهكا تكون طابت البريكه نتاعنا. شوفوا لي قداش جات طرية وقداش جات souple على الاخر. وهكا باش نبدا نقلي البريكات نتاعي وجاو بناني هبلوا. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette، ما تنسونيش في like comment و share. نحبكم برشا وشهيه طيبة.